السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى أخواتي تكونوا على خير وبخير. بون شو إن شاء الله اليوم غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال ليلاغيسمون ديال لا باز دو ماركان، كيفاش كنإلاغيو لا باز ديالنا اللي اختارينا إما 38 ولا 40 ولا 42 داكشي حسب كل وحدة لا باز ديالها. كيفاش كنديرو التوسيعة ديالنا ديال الجلابة، داكوغ. بون غادي نبداو بالجلابة ومن بعد إن شاء الله غنبقاو نشوفو فوغ ا ميزور نديرو جلابة. دابا غادي نبداو بجلابة إيفازي، داكوغ. من بعد إن شاء الله نديرو مخزانين وحنا ماشيين درس بدرس بإذن الله وقوته. دونك أول حاجة بعدا كنشكر جميع المشتركين وإن شاء الله يا ربي تستافدوا من هاد الدروس. وعلى بركة الله دونك غادي نبدا الدرس ديالي. الوغ شوفوا معايا، أنا بديت درس نقولو ديال لا جوب باردون الجلابة غنقولو إيفازي، داكوغ. نقولو إيفازي. الوغ خديت انا هاد ليكزومبل هذا، شوفوا معايا. خديت هاد ليكزومبل. نقول السيده جات عندي جبرت الطول دو بواترين ديالها الصدر عندها 85، جبرت الحزام ديالها 70، لو طور دو كوندونش 64. سا سي اون بيتيت طاي. دابا غير سيتي ان اكزومبل، نتوما تشوفوا كل وحده لا طاي ديالها، داكوغ. دونك عندنا الصدر الحزام لي هونش عليهم كنعتمدو، داكوغ. اش كنمشيو نديرو قبيله قلتها لكم في الدرس اللي فات. خدينا طور دو بواترين الصدر كناخدو 85، كنزيدوه 12 سنتيم. صافي دير شنو 12 سنتيم في الدوره كامله ديال الصدر، 3 سنتيم في كل ربع. كنقسمو على 4 باش يعطيني شحال عندي في الربع. عندي 24.25، كنردها انا كل 24. كنمشي لي هونش كنعتمد على الصدر وعلى لي هونش طور دو كونطونش عندي 94، كنزيدها 12. الوغ بالنسبه لي كونطونش سوا كتزيدو 12 سوا كتزيدو 14 حسب الطول ديالنا، داكوغ. ماشي ديما 12، نقدروا نديرو 12 نقدروا نديرو 14. اللي بغا السيده يكون داكشي عندها لي هونش واسعين، مثلا كان كتبغي تكون جلابه واسعه من تحت نديرو 14، اللي كتبغاتها شويه مثلا ما واسعه ما ضيقه نديرو 12. كنقسمو على 4 عطاتنا 26.5، حنا نقولو 27، كنردوها 27. شقلنا ومن بعد كنمشيو للحزام طور دو تاي عندنا 70، كنزيدو عليه 14 مقسوم على 4 عطانا 21. ما كنخليوش 21 باش ما يجيش الحزام ضيق، هذا ماشي رومي، حنا كنديرو البلدي. غادي نردها 23. دونك كتولي عندي 24 الدورة ديال الصدر، 27 في لي هونش و23 في الحزام. دابا الطريقه كيفاش غادي نحط هاد لي ميزور ديالي على لا باز دو ماركان ديالي، فهمنا؟ دونك لا باز دو ماركان خديت هنا 85 و70 و94. هاد لا طاي هادي هي لا طاي 38، كنت قلتها لكم في الدرس اللي قبل، داكوغ. هي لا طاي 38. باش كندير ناخد لي باز ديالي، لي باز دو ماركان. هذا سو لو دو، هذا الظهر نتوما كتشوفوا معايا، نبعدو شي بالكم. هذا الظهر ديالي بلاتي، فوالا. هذا الظهر ها هو الظهر ديالي. كنت درت النوبه اللي فاتت لا باز دو ماركان. هذه سلاطه 38، ولكن درت انا سوغ ان ايشيل كل 2 سنتيم كنحسبها تعادل 1 سنتيم، داكشي باش جاتني لا باز صغيره. الوغ هنا لي هونش ديالي اللي درت النوبه اللي فاتت، هنا الحزام، هنا لو طو دو بواترين الصدر ديالي، هنا سي لا كافور كنا قلنا، هنا الكسف ديالي. هادي لا باز دو ماركان طاي 38. مشيونا القدام ديالي، هنا لا كافور ديالي، هنا الدورة ديال الصدر لا بواترين، هنا دورة الحزام، وهنا عندنا لي هونش. دونك على لا باز 38 غادي نخدم انا هاد لي ميزور ديال هاد السيده، داكوغ. اش كندير؟ اول حاجه كناخد هاد الهادشي خص يكون عندكم نتوما كارطوني، ديروا كارطوني. انا درتو صغير باش يبان لكم في الكاميرا، داكوغ. باش يكون كارطوني اول حاجه كنقط مثلا نبدا بلو دوزون، كنبداو للقدام. هو هذا غناخدو لا باز هادي القدام ديالي، وكناخد لا باز دو ماركان نديرها تاع 38 كنحطها على واحد الوقع بهاد الطريقه نتوما كتشوفوا معايا. هي هادي لي بلو هاد الزرق اللي بالزرق كنغوليفيها هنا، كنحطها هكذا وكنعاود نمشي بها هكذا كنغوليفيها، كندور بها هكذا، كنحيدها من بعد
داكوغ. هنا نجي لغولوفي بالزرق، هذا هو هذا، وكنحيدها. اون فوا عندي لا باس غولوفي هي هاد بالزرق، هي اللي كتشوفو بالزرق. هادي ندير دابا التوسيعه ديالي. كيفاش كنوسع؟ الوغ كيفاش غنبوزي هاد لي ميزور ديالي اللي خدينا 24 و 27 23، 24 صدر 23 في الحزام و 27 لي هونش. كيفاش غنبوزيهم؟ لا باز دو مانكان. شوفوا معايا، اول حاجه اش كندير؟ كنمشي بعدا للظهر قبل ما نبدا في دوفون. كنمشي للظهر ديالي كذلك جو لو غوليف، كنغولوفيه. هو هذا اللي بالزرق كتشوفوه، هو اللي بالزرق هو هذا، كنغولوفيه. الظهر هو هذا كتشوفوا معايا. هذه لا باس ديالي 38، كنحطها فواحد الورقه بيضاء بابي باترون وكنرسمو. من بعد كنحيد هاد لا باس كارتوني، كيبقى عندي هاد الغولوفي هو اللي بالزرق. اش كندير؟ اول حاجه غنتوما شي دقائق باش تفهموا. اول حاجه كناخذ لا لونغور طايدو، المسافه بين القفا والحزام ديال السيده. القفا هو هذا والحزام هو هذا. في الباترون ديالي عندي لا لونغور طايدو، المسافه بين القفا والحزام عندي 41.5. هادشي درناه النوبه اللي فاتت. نقولوا السيده عندها نقولوا 39 ماشي 41.5. اش كندير؟ كناخذ هاد لا طاي ديالي اللي عندي هنا في الباترون وكنطلع بها بجوج سنتيم. كنطلع بجوج سنتيم، هو هاد اللي كتشوفوا هذا كنطلع هنا ب2 سنتيم باش كتولي عندي هنا 39.5. داكوغ. نقولوا السيده عندها باش كتجيني لا طاي ديال هاد الباترون قد لا طاي ديالها. هادي اول حاجه كنديرو. ومن بعد كنزل من هاد لا نوفيل طاي، هادي هي الحزام الجديد ديالي، كنزل حتى لي هونش ب 22 سنتيم. عندي انا لا هوتور دي هونش، ارتفاع ما بين الحزام ولي هونش 22. كنهبط من لا نوفيل طاي ديالي الحزام الجديد، كنهبط 22 باش كندير الخط الجديد ديال لي هونش ديالي. هذه اول مرحله كنديروها. هادشي اللي درتو في الظهر كنديرو في القدام. نتوما كتشوفوا مشيت للحزام ديالي، ها لا لين ديال الحزام ديالي كنطلع بجوج سنتيم. اللي درتو في الظهر كندير في القدام بجوج سنتيم وكندير الحزام الجديد. ومن هاد الحزام الجديد كنهبط ب 22 سنتيم. كنهبط هكذا، غندير باش تبان 22 سنتيم باش كندير لي هونش ديالي الجداد. هذه اول حاجه كندير. من بعد شنو كندير؟ خصني نبوزي 24 ديال الصدر وبوزي 23 ديال الحزام و 27 ديال لي هونش. شنو كناخذ؟ شوفوا معايا، كنجي من هاد الجهه هادي، من هذا هاد الخط هذا، هاد البلاصه هادي، وكندير واحد المسطره من هنا وكنمشي بها من لو ميليو دوفون، من الوسط القدام، كنمشي حتى لهاد البلاصه هادي وكنحسب 24. فما جاتني 24 سنتيم ديالي كنحط لو بوين ديالي. من هاد لو بوين هذا كنهبط بجوج سنتيم. انا لقيت هنا جوج سنتيم. غنعاود كنمشي من هنا من لو ميليو دوفون، كنمشي هكذا كندوز على هاد لو بوين هذا، كندوز عليه. فما كانت 24 ديالي كنحط لو بوين. من هاد لو بوين النقطه ديالي كنزل بجوج سنتيم، كنحط لو بوين ديالي هذا. هذه هي 24 سنتيم ديالي ديال الصدر. من بعد كنمشي للحزام، عندي 23 في الحزام. من هاد الوسط القدام كنبقى نمشي بيه، وهذا كندوز على الحزام ديالي. فما وصلت لي 23 كنحط لو بوين ديالي. عاوتاني كنمشي لا نوفيل هونش، لا نوفيل لين دو هونش، لي هونش جداد اللي درت بهذا الحمر، وكنمشي من لو ميليو دوفون وسط القدام، كنبقى ماشيه به. فما وصلت 27 كنحط لو بوين ديالي هو هذا. باش كندير كنلاقي من هنا، كنلاقي من الدور دو بواترين الصدر الحزام، ومن الحزام اللونج مسطره هكذا بهاد الطريقه. شتيو؟ باش نبقى لي غادي نشوف السيده شحال عندها في الكسف. نقولوا هنا عندي هنا 11 سنتيم، لنفرض عندها 11 سنتيم. اول حاجه كناخذ هذا الراس هادي لونكولور، هاد العنق ديال لو دوفون، كندخل من هنا من الراس ب 1 سنتيم. انا لقيت هنا كندخل ب 1
سنتيم، نضرب 1 سنتيم. هنا كنهبط ب3 سنتيم، هاد لا ندير لونكولور ديالي ندير لا باز كنهبط 3 سنتيم، وكنرسم لونكولور ديالي التراث العنق الجديدة ديالي، ندير جلابة هي هادي. من بعد كنجي هاد البلاصة هادي الراس ديال هاد الكسف اللي عندنا هنا في الزرق، كنطلع ب 1 سنتيم وكنلاقي هاد البلاصة هادي داكوغ، كنمشي بيه حتى لهنا، من هنا خط هكذا، وعاد كنعبر شحال عندي في الكتاف، كنعبر منين هاد 1 سنتيم دخلت بها، كنعبر 11 سنتيم كنوقف. بعد كنمشي لا لين دو كارور، لا لين دو كارور شحال ما عند السيده في لا كارور ديالها كنقسم على جوج داكوغ، وكندير لو بوين، كنزيد 1 سنتيم وكنحط لو بوين ديال لا كارور ديالي. من بعد كنلاقي بهاد الطريقه هكذا، كنمشي بيه كنلاقي لو مونشور ديالي، هادي الدوره ديال لو مونشور ديالي. دونك هادي بالنسبه لو دوفون. بالنسبه للظهر هانتوما كتشوفوا كناخد الظهر ديالي لا باز دو ماركان 38، كناخد واحد الباترون كذلك، باترون هو هذا داكوغ، هادشي باش يبان لكم. ناخد الباترون وكنقل لا باز 38 ديالي بالزرق، ونفس الشيء كندير في لو دو بحال اللي كندير في لو دوفون. كنبدا هنا كنطلع ب 1 سنتيم وكنرسم من هنا لهنا هكذا 1 سنتيم، من هنا من الراس ديال هاد الكسف كنطلع ب 1 سنتيم، كنلاقي هاد لو بوين بهاد لو بوين. هنا كنهبط لونكولور 0.25، هنا كندخل ب 1 سنتيم وكندير لونكولور جديد ديالي. من بعد كنشوف شحال عندي في الكتف، عندي 11 سنتيم، كنحط 11 سنتيم كنحط لو بوين ديالي وهذا من هنا لهنا 1 سنتيم. كنمشي لاكارور ديالي كذلك، كنعبر شحال عند السيده في لاكارور، كنقسم على جوج، كنزيد 1 سنتيم، كنحط لاكارور ديالي، كنحط لو بوين ديالي. من بعد كنمشي لو طور دو بواترين، لو ميليو دو وسط ديال الظهر، كنبقى ماشيه به لهاد الجهه، كندوز على هاد لو بوين هذا، كندوز شحال ما عندي 24 كنحط 24 ديالي. اون فوا كنحط 24 كنزل ب 2 سنتيم، هذا هو لو بوين ديالي ديال الستر. كنمشي للحزام ديالي جديد بطبيعه الحال، طلعت ب 2 سنتيم بحال درت في لو دو، وكنمشي بحال درت لو دوفون، وكنمشي من هنا كنحسب 22 فما وصلت لي كنحط لو بوين ديالي. كنمشي للعنش ديالي كنحسب 27، كنمشي بها حتى كنوصل 27. من بعد كندير كنلاقي هاد البلاصه هادي الصدر مع الحزام مع ليونش بهاد الطريقه. ومن بعد كناخد هنا واحد الزاويه قائمه هنا، وكنزل شي شويه، كندوز على لاكارور ديالي الجديده، وكنمشي حتى لهاد لو بوين ديالي داكوغ، هاد هي لو مونشور ديالي. دونك بهاد الطريقه كنديرو ليلارجيسمون ديالنا. الوغ جيسبر تكونوا فهمتيو هاد الدرس. اللي كان شي مفهوماش خليوه لي في لي كومونتير. ملي كنتو متبعيني ماشي هذا، شوفوا لي ميزور اللي عندكم، حاولوا ديروا لي ميزور ديالكم، شوفوا شنو هي لا باز اللي تخدموا عليها، وديروا التوسيعه ديال لا باز ديالكم. ما فهمتوش شي حاجه حطيوها لي في الكومونتير، انا ان شاء الله نجاوبكم عليها. والى اللقاء ان شاء الله الرحمن الرحيم في الدرس المقبل بحول الله وقوته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.